السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في نادي العلوم. النهاردة هنحل مع بعض إن شاء الله الأداء الصفي والواجب المنزلي وحل التقييم الأسبوعي الأول بإذن الله. حابب إن أنا أوضح لك إن أنا مقسم لك الفيديو إلى أقسام. هتلاقي في أسفل الفيديو كده هتلاقي مكتوب أنت في أنهي جزء دلوقتي. زي ما هتشوف هنبتدي أول قسم ده هيكون الأداء الصفي أو الأداءات الصفية، وبعديها جزء الواجب المنزلي، واخر حاجة هننهي بيها الفيديو هي التقييم الاسبوعي الاول، عشان لو انت حابب تشوف حاجة منهم على طول بدل ما تتفرج على الفيديو بالكامل. خلونا بقى ما نطولش اكتر من كده ونبتدي على طول. تعالوا نبتدي بالاداء الصفي. هو هنا قال لك ايه؟ قال لك ان الطاقة مصدر الحياة، وعرض لك صور مختلفة الى الطاقة. واحد ده طاقة الوضع، اتنين طاقة الحركة، تلاتة الطاقة الضوئية، أربعة الطاقة الصوتية، خمسة الطاقة الحرارية، ستة الطاقة الكهربية، وسبعة الطاقة الكيميائية. مطلوب منك ايه بقى؟ هنا في السؤال ده جايب لك مجموعة من الصور، وطالب منك كل صورة يا ترى ايه نوع الطاقة اللي فيها، او ايه نوع الطاقة اللي موجودة فيها، او ايه نوع الطاقة اللي بتمثلها. تعال نشوف. تعال اول حاجة نبتدي بالشمس. طيب الشمس فيها طاقة ايه او بتدينا طاقة ايه؟ طبعا احنا عارفين ان الشمس بتدي طاقة حرارية وطاقة ضوئية. طيب الطاقة الحرارية والضوئية رقم كام وكام؟ الطاقة الحرارية هنا هي رقم 5، وكمان رقم 3. اذا فانا هاجي عند الشمس هكتب ايه؟ هكتب 3 و5. ده معناها ايه؟ ده معناها ان الشمس بتدينا طاقة ضوئية وحرارية اللي هي هنعبر عنهم بالرقم 3 و5 زي ما موجودين في الصورة اللي قبلها. طيب تعال نشوف. هنا الكورة وهي نازلة المنحدر ده هيبقى ايه بالظبط؟ لو انت فاكر ان الكورة لما تيجي تتدحرج عن طريق منحدر، يعني مكان مايل وهي هتنزل فيه، اذا الكورة هتتحرك، يبقى دي طاقة حركة. يبقى انا هدور على طاقة الحركة. فين طاقة الحركة؟ رقم 2. يبقى انا هروح على رقم 2 واكتبها هنا. جميل، تعال نكمل. واضح ان دي صورة نار. طيب هي النار بتطلع لنا ايه؟ بتطلع لنا طاقة ضوئية وطاقة حرارية. تمام، واحنا لسه قايلين ان الاتنين دولت هما مين؟ 3 و5. جميل، تعال نكمل. طيب هنا السهم والقوس. السهم والقوس هنا هو في وضع مشدود. يعني ايه مشدود؟ يعني في وضع اللي هو قبل ما يتم انطلاق السهم. احنا كنا بنقول ان دي عبارة عن طاقة وضع، فتعالى ندور على طاقة وضع. طاقة وضع هنا هي رقم كام؟ رقم 1. فانا هروح اكتب هنا ايه؟ هكتب هنا 1. جميل، كمل. واضح ان الصورة اللي بعد كده دي صورة بطارية. طيب النوع الطاقة اللي في البطارية قلت لك في فيديو الشرح ان البطارية موجود فيها طاقة كيميائية، يبقى انا هدور على الطاقة الكيميائية هي رقم كام؟ رقم 7. يبقى انا هنزل هنا واكتب رقم 7. جميل. طيب الصورة اللي بعديها دي واضح ان دي اسلاك اهي وفي كهرباء بينها، اذا احنا هنا بنتكلم على طاقة كهربية. يبقى هدور على طاقة كهربية اللي هي رقم 6. يبقى انا هكتب 6. طيب هنا ده ايه ده عبارة عن ركل الكرة. ركل الكرة يعني انت شطت الكرة. هو الكرة لما انت شطها كانت ثابتة ولا اتحركت؟ اتحركت. يبقى هنا حصل ايه؟ طاقة حركة. هدور على طاقة الحركة رقم كام؟ طاقة الحركة رقم 2. يبقى هنزل اكتب 2. جميل. هنا لو انت شايف ده البرق اللي بيظهر في السماء لما الدنيا بتمطر. حلو. البرق ده بيدينا طاقة ايه؟ طاقة ضوئية، وكمان هو بيطلع طاقة كهربية. يبقى طاقة ضوئية وكهربية. تعال نشوف دول هيبقوا كام وكام. طاقة كهربية 6 وطاقة ضوئية 3. يبقى انا هكتب كام؟ 3 و6. جميل. طيب بعد كده الصورة دي الصراحة مش واضحة. يعني الصورة دي أنا مش عارف هي ايه بالظبط، يعني مش واضحة هنا من الصورة. بس ممكن تكون دي مصباح يدوي، بحيث إن ده ضوء وده المصباح نفسه. فاحنا هنحلها لحد ما يبقى موجود نسخة واضحة. هنحلها على انها مصباح كهربي، يبقى الطاقة اللي طالعة دي طاقة ضوئية. تمام. طبعا انت لما تيجي تمسك الكتاب هيكون عندك اوضح، فهيبقى الصورة واضحة هي عبارة عن ايه. هي هنا مش واضحة اوي، ولكن اخمن انها عبارة عن كشاف وطالع منه ضوء.
فاحنا بنتكلم على طاقة ضوئية، يعني بنتكلم على رقم كام؟ رقم 3. طيب هنا واضح جدا ان ده موجات الصوت، اذا فهنا طاقة صوتية. الطاقة الصوتية رقم كام؟ الطاقة الصوتية رقم 4. يبقى انا هنزل اكتب 4. جميل كده يا ولاد. طيب تعالوا نكمل. عندنا بعد كده صورة طيارة. حلو، هي الطيارة بتعمل ايه؟ الطيارة بتتحرك في السماء. ايه ده؟ بتتحرك، يبقى هي في طاقة حركة. تمام، طاقة الحركة اتفقنا انها رقم كام؟ انها رقم 2. يبقى انا هنكتب عند الطيارة 2. طيب الصورة دي واضح ان فيها اكل او طعام. احنا اتفقنا ان الطاقة اللي موجودة في الطعام هي عبارة عن ايه؟ عبارة عن طاقة كيميائية، فاحنا هندور على الطاقة الكيميائية، يعني رقم 7. فانا هنزل هنا واكتب كام؟ 7. طيب أنبوبة الغاز. أنبوبة الغاز جواها غاز مضغوط بشكل معين ومحطوط، صح؟ فده يبقى هنا طاقة إيه؟ طاقة وضع. فهندور على طاقة الوضع، هتكون رقم 1. فأنا هعمل إيه؟ هكتب هنا 1. طيب هنا لاعب بيحدف كرة سلة. طيب لاعب كرة السلة، لاعب كرة السلة ده بيعمل ايه؟ بيحدف او بيرمي كرة السلة، يعني بيحركها زي اللي شاط الكرة، زي اللي ركل الكرة. اذا فهنا كمان طاقة حركة، يعني هنختار رقم 2. فانا هكتب هنا 2. طيب الزنبرك ده احنا اتفقنا حركة الزنبرك دي عبارة عن لما بنيجي نضغطها كده فاحنا بنحط فيها او بتظهر فيها طاقة وضع، يعني هختار رقم كام؟ رقم 1. تمام يا شباب، فهمت الفكرة بتاعت السؤال؟ يبقى هو ايه؟ جايب لك مجموعة صور وبيقول لك يا ترى كل صورة من الحاجات دي ايه شكل الطاقة اللي فيها، ايه صورة الطاقة اللي فيها، وبناء على اللي احنا كنا مذاكرينه من فيديوهات الشرح، ارجع لها لو انت ما شفتهاش، عرفنا ان احنا نجاوب على طول. تعالوا بقى نكمل ونشوف. هنا هو بيقول لك حقائق علمية تم دراستها. بيقول لك ان الوقود مصدر من مصادر الطاقة زي الخشب، البنزين، والغاز الطبيعي. وهنا جايب لك صورتين، صورة فرن اهي، الصورة اللي انت شايفها دي، وعندك هنا ايه؟ ده عبارة عن موقد حطب، يعني جايبين خشب او حطب وبدأنا ان احنا نولع فيه عشان برضو نستخدمه عشان نطهو الاشياء او نشوف احنا هنستخدمه في ايه. تمام. طيب بيقول لك ايه هنا في الفرن الغاز، الصورة الاولانية اللي هي على اليمين، الطاقة الناتجة هنا ايه؟ هو انا في الفرن هنا ايه الطاقة اللي نتجت؟ الطاقة اللي نتجت طبعا هي عبارة عن حرارة، يعني طاقة حرارية. طيب الاستخدام، هو احنا بنستخدم الفرن ليه يا ولاد؟ علشان نعمل الاكل، نطهو الطعام. يبقى الاستخدام هنا طهي الطعام. جميل جدا. تعال نشوف الصورة التانية. طيب اتفقنا ان هنا موقد الحطب. طيب هنا استخدم الخشب بدل البترول او بدل الغاز عشان ينتج طاقة حرارية. يبقى الطاقة الناتجة هنا ايه؟ نفس الكلام، طاقة حرارية. جميل. الاستخدام ليه؟ نفس الكلام، طهي الطعام برضو اهو. حتى هنا هو حتى بص حاطط لك حل اهو اهو، فهو هنا كمان بيطهو الطعام. تعال نشوف اللي بعده. طيب هنا بيقول لك ايه؟ هنا بيقول لك تخيل ان هاتفك المحمول يعمل بالطاقة الشمسية، فكر ثم أجب. ما انواع الطاقة التي تمر بها حتى يتمكن الهاتف من العمل؟ طيب فكر معايا. احنا اتفقنا هنا هو بيقول لك ايه؟ هو عايز سلسلة صور الطاقة، ازاي ان الطاقة بتتحول من حاجة لحاجة لحد ما توصل لفين؟ الى الهاتف. طيب تعال نجاوب مع بعض. بناء على ده هتكون اجابتنا زي ما اتفقنا ان احنا اول حاجة بنبتدي بيها الطاقة الضوئية أو الطاقة الشمسية. يبقى الإجابة هتكون إيه؟ طاقة الشمسية اللي هي بتدينا الضوء. تمام، أو الطاقة الضوئية. حلو. الطاقة الضوئية بتتحول بعد كده إلى طاقة كهربية، لأن هو هنا قال لك إيه؟ هنا قال لك إن إحنا بنستخدم إيه؟ بنستخدم الطاقة الشمسية. فأنا الشمس أو الضوء ده بيروح إلى الألواح الشمسية، يتحول من طاقة ضوئية إلى طاقة كهربية. طيب وبعدين الطاقة الكهربائية دي بتخش التليفون وتتحول إلى طاقة كيميائية موجودة فين؟ في البطارية أو متخزنة في البطارية، يبقى بعد كده بتحول لطاقة كيميائية. إذا فتاني هو في السؤال هنا بيقول لك إيه؟
ايه انواع الطاقة اللي مرينا بيها عشان نخلي التليفون يشتغل امتى. لو هنفترض ان هو بيشتغل بالطاقة الشمسية، يبقى اول حاجة تبتدي بيها الشمس، طاقة الشمس اللي هي الضوء. الطاقة الضوئية هتتحول لكهربية جوه الألواح الشمسية، وبعد كده هتتحول من كهربية لطاقة كيميائية داخل البطارية اللي موجودة فيه. السؤال اللي بعديه بيقول لك ايه؟ كيف تتحول طاقة الشمس إلى طاقة يمكن استخدامها في تشغيل الهاتف؟ هتبقى هي نفس الإجابة. فهتقول ايه؟ هتقول إن تقوم. هنا بقى انت بتشرح له، مش مجرد انك بتقول الطاقة بس. هنا هتقول له ايه؟ تقوم ال- الألواح الشمسية بتحويل الطاقة الضوئية القادمة من الشمس إلى طاقة كهربية يتم استخدامها لشحن الهاتف. كده نكون جاوبنا ايه على السؤال ده. طيب تعال نكمل. هنا بيقول لك ايه؟ الطاقة في السيارات اللعبة التي يتم التحكم فيها عن بعد. طيب بيقول لك يمكن تشغيل الكثير من الألعاب والتحكم فيها عن بعد، ولكنها تحتاج إلى طاقة لتجعلها تتحرك وتؤدي وظائفها. ماذا يحدث لو لم يكن هناك مصدر للطاقة في السيارة اللعبة؟ بكل بساطة، لو السيارة اللعبة ما فيهاش أي طاقة، هل هتقدر إنها تتحرك وتعرف تلعب بيها؟ أكيد لأ. إذا فما فيش طاقة، يبقى أكيد السيارة مش هتعرف تتحرك بيها ومش هتقدر تعمل بيها أي حاجة. يبقى الإجابة إيه؟ لن تتحرك السيارة ولن تقوم بأي عمل، لأن ما فيهاش مصدر للطاقة. جميل أوي كده. طيب بعد كده بقى بيقول لك إيه؟ بيقول لك فكر ماشي في الأجهزة التي تستخدمها يوميا، مثل المنبه، التلفاز، الخلاط، أو المصباح الكهربي. ما نوع الطاقة التي يحتاجها كل جهاز ليعمل؟ تعال نفكر. تعال نبتدي مثلا بمين؟ بالسيارة اللعبة. السيارة بتحتاج طاقة إيه؟ أو بتحتاج طاقة البطارية اللي هي طاقة كيميائية. تمام. طيب يبقى السيارة، عشان بس ما تتلخبطش في الحتة دي، السيارة عشان تتحرك هي بتتحرك بوجود البطارية، والطاقة اللي في البطارية هي طاقة كيميائية. تمام. طيب تعال ناخد مثلا مين؟ ساعة الحائط. ساعة الحائط، ايه رأيك؟ ساعة الحائط عشان تشتغل محتاجة ايه؟ محتاجة برضو بطارية. ما احنا الساعة اللي بنعلقها في الحيطة بنركب لها بطارية، فنفس الكلام محتاجة بطارية. يعني في الآخر هي محتاجة طاقة كيميائية. جميل، كمل. طيب هناخد بعد كده مثلا مين؟ الخلاط الكهربي. تعال نشوف الخلاط الكهربي. لو انت دخلت على ماما وهي بتعمل الاكل في مرة، هتلاحظ ان الخلاط ده بيبقى ليه فيشة بتتحط فيه كبس الكهرباء. اذا فالخلاط ده عشان يشتغل محتاج ايه؟ محتاج كهرباء. يبقى هو محتاج طاقة كهربية. جميل، كمل. طيب تعال ناخد معانا الريموت. جهاز التحكم عن بعد اللي هو الريموت. الريموت ده بيشتغل ازاي؟ زيه زي العربية اللي بتشتغل عن بعد. هو كمان بنحط له بطارية، واتفقنا. اذا هنا احنا بنحط طاقة كيميائية، يبقى الريموت او التحكم عن بعد ده طاقة برضو كيميائية. جميل، كمل. بعد الريموت عندنا مين؟ عندنا مثلا ايه مثلا؟ عندنا مثلا تعالى ناخد التلفاز اهو. التلفاز بيحتاج كهرباء، لان احنا كمان بيبقى ليه زي سلك بنحطه في الكهرباء، يبقى هو كمان محتاج طاقة كهربية. طيب خلي بالك ان احنا ان احنا هنا زودنا عليه. هو بص بيقول لك ايه؟ هو عايز المنبه. المنبه ده
بيبقى محطوط فيه ايه؟ بيبقى محطوط فيه بكل بساطة بطارية، يبقى هو كمان بيشتغل بطاقة كيميائية. تمام. طيب الخلاط، احنا قلنا الخلاط الكهربي ده محتاج طاقة كهربية، والتلفاز محتاج طاقة كهربية. طب المصباح الكهربي، المصباح الكهربي، تفتكر المصباح الكهربي محتاج ايه؟ المصباح الكهربي محتاج طاقة كهربية، يبقى هو كمان محتاج ايه؟ محتاج طاقة كهربية. تمام كده. احنا زودنا كمان ايه عن اللي هو عايزه. طيب تعال نكمل. اخر بقى حتة اللي هي ايه، او الحتة المهمة دي هي ايه؟ هي عربة استكشاف المريخ. طيب اللي هي كنا بنسميها كيوريوسيتي. طيب هو هنا بيقولك أرسل الإنسان العديد من البعثات إلى كوكب المريخ، ولكن لم يكن فيها أي رواد فضاء، بل استخدموا مركبات فضائية أو روبوتات زي كيوريوسيتي. طيب تعال نكمل. السؤال هنا بيقولك ايه؟ كيف تحصل هذه المركبة على الطاقة اللازمة لتشغيلها؟ أفكرك قلنا إنها بتستخدم الألواح الشمسية، تمام، والبطاريات طويلة الأمد. طويلة الأمد يعني طويلة الأجل، يعني بتشحن وتقعد فترة طويلة تقدر تستخدمها عشان تعمل ايه؟ عشان تجيب الطاقة. يبقى كيف تحصل؟ عن طريق استخدام الألواح الشمسية والبطاريات طويلة الأمد. تمام. طيب هل تعتمد على البطاريات فقط أم تستخدم الطاقة الشمسية؟ احنا لسه مجاوبين اهو. يبقى لا تعتمد على البطاريات فقط، بل تستخدم أيضا زي ما اتفقنا الطاقة الشمسية. عن طريق ايه؟ عن طريق ان الألواح الشمسية بتحول قصدي الضوء اللي جاي من الشمس ده إلى طاقة. طيب لماذا تحتاج إلى بطاريات طويلة الأمد؟ بكل بساطة لأنه لا يوجد متاجر، أو متاجر يعني محل، أو مقابس كهرباء اللي هو شواحن يعني على سطح المريخ لاستبدال البطاريات أو شحنها. تمام. كما أن استكشاف المريخ يستغرق وقتا طويلا. اشرح لك معنى الكلام ده. يعني بيقول لك ايه؟ احنا ليه بنحط في كيوريوسيتي او عربة استكشاف المريخ بطارية بتقعد مدة طويلة عقبال ما تخلص؟ ليه؟ بكل بساطة لان المركبة هناك مفيش اي حاجة تانية تقدر تمدها بالطاقة، تقدر تبدل منها، لا في محلات تبدل منها، ولا في مقابس كهرباء كل ما تفصل تقوم شاحنها تاني. وفي نفس الوقت استكشاف المريخ بياخد وقت طويل، عشان كده لازم لما نحط فيها بطارية تكون بطارية بتقعد مدة طويلة جدا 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 عقبال ما تخلص. تمام. طيب السؤال اللي بعده: ما الفرق بين استخدام الطاقة الشمسية على الأرض وبين استخدامها في الفضاء؟ هو في الحقيقة إن المبدأ واحد، إن إحنا بنحول الضوء لكهرباء. تمام. لكن الفكرة في إيه؟ إن الفضاء بتكون الشمس ساطعة باستمرار، ولا يوجد غلاف جوي يحجب جزءا من الأشعة، مما يجعل الألواح الشمسية فعالة جدا جدا جدا، وهي المصدر الأساسي هناك لعدم توفر مصادر وقود كهرباء أخرى. تعال نكتب ده بقى. يبقى المبدأ واحد، اللي هو إيه؟ تحويل الضوء اللي جاي من الشمس إلى كهرباء. أمال فين الفرق؟ فين الاختلاف بقى؟ لكن أن الفضاء تكون الشمس ساطعة باستمرار، ولا يوجد غلاف
جوي يحجب جزءا من الأشعة مما يجعل الألواح الشمسية فعالة جدا. تمام يا شباب، نكمل. بعد كده بيقولك ايه، تعالى نشوف. بعد كده بيقولك ايه، ان احنا بنستخدم العديد من الأجهزة الكهربية زي المكنسة والمصباح والغسالة والمروحة. كل هذه الأجهزة تحتاج إلى طاقة إلى تعمل. طيب جميل، الأجهزة دي كلها احنا عارفينها. فكر ثم أجب، تتحول الطاقة من صورة إلى أخرى داخل هذه الأجهزة، وضح ذلك. الإجابة طبعا إن الطاقة بتتحرك من حاجة لحاجة. فهتقول له إيه مثلا؟ نعم، تتحول الطاقة من صورة إلى أخرى. إزاي بقى؟ ما هو بيقولك وضح. بكل بساطة هتديله مثال. مثلا تعال نتكلم عن المصباح. فمثلا في المصباح تتحول الطاقة الكهربية إلى ضوئية وحرارية. وفي المكنسة والمروحة تتحول من كهربية إلى حركية وصوتية وحرارية. يبقى احنا هنا اثبتنا له ان فعلا الطاقة بتتحول من صورة الى اخرى. طيب، ما الفرق بين الطاقة المستهلكة والطاقة الناتجة؟ افكرك ان الطاقة المستهلكة اللي هي الطاقة اللي احنا هندخلها للجهاز، هي الطاقة التي تدخل الجهاز. تمام، المدخلات يعني لكي يعمل. طيب امال مين بقى الطاقة الناتجة؟ دي الطاقة اللي هتخرج من الجهاز، الطاقة التي تخرج من الجهاز أثناء تشغيله. تمام. طيب تعالوا نكمل، تعالوا نشوف. بيقولك هنا ايه؟ بيقولك هنا لاحظ الصور الأجهزة التالية، ما الطاقة المستهلكة في كل جهاز مما يأتي وما الطاقة الناتجة. طيب تعالوا نشوف. ده مجفف الشعر أو السشوار. الطاقة المستهلكة هي طاقة كهربية، طاقة كهربية. طب والطاقة الناتجة؟ عندنا طاقة حرارية وطاقة صوتية وطاقة حركية. جميل. طيب بالنسبة لموزع الصابون، موزع الصابون الطاقة المستهلكة هي طاقة وضع. تمام. طيب والطاقة الناتجة هي طاقة حركية. تمام يا شباب. طيب تعالوا نكمل. هنا هنكمل نفس الكلام. طيب تعالوا نبتدي بالغسالة. الغسالة الطاقة المستهلكة اللي هي بتستهلك هي عبارة عن طاقة كهربية. طيب والطاقة اللي نتجت هي طاقة حركية وصوتية، وكمان لو لمست الغسالة هتلاقي حرارية. بتطلع تلات أشكال من الطاقة. الغسالة بتطلع حركة وصوت وحرارة. تمام، أو حرارية، طاقة حرارية. طب المصباح بيستهلك طاقة كهربية والطاقة الناتجة ضوئية وحرارية. تمام. طيب الصورة اللي بعد كده بيقولك ايه بقى؟ هو هنا جايب لك صورة تليفون. تمام، بيقولك هنا ما تحولات الطاقة داخل هذا الجهاز. تعال نشوف. تتحول الطاقة الكهربية أثناء الشحن إلى إيه؟ إلى كيميائية مخزنة في البطارية.
طيب حلو. وعند تشغيل الهاتف تتحول الكيميائية إلى كهربية، ومنها إلى افتكر معايا ضوئية وصوتية وحرارية. يبقى جمع لك تاني، تحولات الطاقة بتحصل هنا ايه؟ أول ما تحط التليفون على الشاحن تتحول الطاقة الكهربائية اللي جاية من الشاحن وانت بتشحن التليفون إلى كيميائية، والكيميائية دي بتتخزن في البطارية. لما تيجي بقى تستخدم التليفون وتشغله بعد ما شحنت عند تشغيل الهاتف، هتحول بقى الطاقة اللي متخزنة في البطارية اللي هي الطاقة الكيميائية إلى كهربية، والكهربية تتحول بعد كده إلى صوتية وضوئية وحرارية. حتى انت بتقول التليفون اوقات بيسخن، يبقى هو كمان بيطلع حرارة. طيب بعد كده بيقولك ما نوع الطاقة التي تدخل إليه وتخرج منه؟ اللي بتدخل إليه هي طاقة كهربية، تخرج منه في صورة ايه؟ تخرج منه في صورة طاقة ضوئية وصوتية وحرارية. طيب هل كل الطاقة الناتجة مفيدة؟ ما هناك طاقة مهدرة؟ لأ، في طاقة مفيدة وفي مهدرة. المفيدة هي عبارة عن ايه؟ هي عبارة عن طاقة ضوئية وصوتية، لكن المهدرة دي عبارة عن طاقة حرارية. تمام؟ طيب في الصفحة دي بيقولك ايه؟ ان احنا بنستخدم في حياتنا اليومية اجهزة متعددة زي الاجهزة اللي انتوا شايفينها دي. طيب قالك زي التليفون، الهاتف المحمول، والسيارة، اللعبة، والمنبه. فبيقولك هذه الأجهزة لا تعمل إلا إذا تحولت الطاقة الكيميائية المخزنة في البطارية إلى طاقة كهربائية. لكن هل فكرت يوما ماذا سيحدث لو لم تتم هذه التحولات؟ يعني تحول الطاقة ده لو ما حصلش، اللي يحصل؟ تفتكر الجهاز هيشتغل؟ أكيد الإجابة لأ، لن يعمل الجهاز. طيب ليه بقى؟ فسر إجابتك ليه. لأن هتقوله لأن الطاقة الكيميائية يجب أن تتحول إلى طاقة كهربية لتسري في الأسلاك وتشغل الجهاز. تمام؟ طيب بعد كده تعالى بيقولك تتبع مسار سلسلة مسارات الطاقة أو سلسلة سلاسل الطاقة. طيب تعالى نشوف. هنا بيقولك ايه؟ إن الشمس بتديني طاقة ايه وبيستخدمها النبات عشان يحولها لطاقة ايه، وبعد كده خشب بيحترق ويديني طاقة ايه، وهكذا. طيب تعالى نبتدي واحدة واحدة. الشمس بتديني طاقة ضوء، طاقة ضوئية، طاقة الضوئية. الطاقة الضوئية دي بيستخدمها النبات وبيحولها إلى ايه؟ إلى طاقة كيميائية، طاقة كيميائية جوه الخشب. الطاقة الكيميائية دي بتتحط جوه الخشب. طيب لما بنيجي نحرق الخشب بقى بينتج طاقة حرارية. طيب والحرارة دي بنعمل بيها ايه؟ الحرارة دي بنستخدمها تقوم الطاقة الحرارية برضو بتسخين مين؟ الإناء والماء. يبقى هنا الشكل ده الطاقة الضوئية تحول إلى طاقة كيميائية جوه الخشب، الخشب بنحرقه بيديني طاقة حرارية، والطاقة الحرارية بنستخدمها في التسخين. تمام. طيب بعد كده هنا بيقولك ايه؟ هنا بيقولك ان احنا عايزين نتتبع صور الطاقة لحد ما نوصل لمجفف الشعر. طب تعالى واحدة. اتفقنا ان الشمس هنا بتدينا طاقة ضوئية. طيب النبات بيستخدمها عشان يحولها الى طاقة كيميائية في الفحم. طيب وبعد كده محطات توليد الطاقة الكهربية بتحولها الى طاقة حرارية وحركية، طاقة حركية وحرارية. تمام. جوه محطات توليد الكهرباء عشان تطلع لي طاقة كهربية. حلو. تمشي في ايه؟ تمشي عبر الأسلاك، وبعد كده الطاقة الكهربائية دي بتوصل لمجفف الشعر عشان هتطلع لي الطاقة الصوتية والحرارية. طيب هنا آخر حاجة بيقولك ايه؟
هنوضح احنا بقى بالرسم صور الطاقة اللي بتحصل في جسمك عشان نحصل على الطاقة من خلال تناول الغذاء. طيب بص يا سيدي، أول حاجة احنا اتفقنا إن البداية هتكون الشمس، يعني احنا بناخد طاقة ضوئية منين؟ من الشمس. طيب الطاقة الضوئية دي بتتحول بعد كده إلى طاقة كيميائية مختزنة في الطعام. طيب وبعدين الجسم بياخد الطاقة الكيميائية دي ويحولها إلى طاقة حركية عشان يقدر إن هو يتحرك ويقوم بالوظائف المختلفة. تمام كده؟ تعالوا بقى نبتدي مع بعض في حل الأداء المنزلي أو الواجب المنزلي. السؤال الأول بيقولك الطاقة الناتجة من مجفف الشعر هي إيه؟ هي طاقة عبارة عن إيه؟ طاقة مثلا زي ما اتفقنا حرارية وصوتية. طيب السؤال التاني بيقولك الطاقة الناتجة من الغسالة الكهربائية هي طاقة إيه؟ هي طاقة حركية وطاقة برضو صوتية. طيب كمل. يحول النبات الطاقة نقط إلى طاقة كمية الطاقة الضوئية اللي جاية من الشمس. 4 بيقولك عند حرق الخشب تنتج الطاقة إيه؟ تنتج الطاقة الحرارية. طيب 5 بيقولك يمكن أن يتم توليد الكهرباء في محطات توليد الطاقة من خلال حرق إيه أو إيه؟ يا إما نحرق الفحم يا إما نحرق الغاز الطبيعي. طيب كملوا يا ولاد، اقرأ العبارات الآتية ثم صوب العبارة غير الصحيحة. طيب 1 المسافة بين المريخ والأرض حوالي 54 مليون كيلومتر، دي إجابة صحيحة. طيب 2 يمكن أن تتحول الطاقة من صورة لأخرى، أيوة صح. 3 تحتاج العربة اللعبة إلى مصدر للطاقة، أكيد دي كمان عبارة صحيحة. 4 الطاقة المختزنة في زجاجة المنظف هي طاقة وضع، لأ. طالما بيسأل عن الطاقة اللي جوه الزجاجة، يعني جوه محتوى الزجاجة بتاعة المنظف، ده عبارة عن مواد كيميائية، يبقى دي عبارة عن طاقة كيميائية مش طاقة وضع، يبقى هنا العبارة خاطئة، دي طاقة كيميائية مش طاقة وضع. تمام. طيب 5 الطاقة الناتجة من الشمس هي طاقة ضوئية فقط، خطأ برضو. ليه بقى؟ لأن احنا اتفقنا الشمس بتدينا طاقة ضوئية زائد طاقة حرارية، يبقى مش ضوئية فقط، يبقى 4 و5 غلط. 6 وضح وظيفة عربة كيوريوسيتي. اتفقنا ان وظيفة العربة دي هي استكشاف كوكب المريخ، هي دي الوظيفة بتاعت مين؟ بتاعت كيوريوسيتي. طيب تعالوا بقى نحل مع بعض يا ولاد التقييم الأسبوعي، الاختبار الأول. أكمل العبارة التالية: في المصباح الكهربي تتحول الطاقة الكهربية إلى طاقة إيه؟ إلى طاقة ضوئية وحرارية. طيب اكتب ما تدل عليه العبارة الآتية: مصدر الطاقة الرئيسي على سطح الأرض أكيد الشمس. طيب علل. يحدث تحول الطاقة عند حرق الخشب، ليه؟ لأن الطاقة الكيميائية المختزنة في الخشب مالها تتحول عند الاحتراق إلى طاقة حرارية، يبقى الطاقة تحولت من كيميائية إلى حرارية. طيب ماذا يحدث عند تشغيل مجفف الشعر؟ إيه اللي بيحصل؟ بتتحول الطاقة الكهربية إلى حرارية وصوتية، تمام، وحركية. طيب أثناء الجري يحدث تحولات للطاقة، وضح سلسلة الطاقة الحادثة. تعالوا هكتبها لكم في مكان تاني.
تعالوا مثلا نكتبها ايه فوق هنا. تمام، يبقى احنا دلوقتي بنجاوب على انهي سؤال؟ عشان ما تتوهش مني، احنا بنجاوب على السؤال ده. طيب بس هكتبها فوق عشان مفيش مكان بس. بكل بساطة هيبقى عندنا طاقة ضوئية جاية من الشمس، تمام، بتتحول إلى طاقة كيميائية داخل النبات أو مختزنة في النبات. وبعد كده الإنسان لما بياكل أي منتج من منتجات النبات بتتحول الطاقة الكيميائية دي إلى طاقة حركية، عشان الإنسان يقدر إن هو يتحرك ويقوم بوظيفته. دي كده مين؟ دي كده سلسلة الطاقة اللي حصلت. تعالوا نبدأ بالاختبار. مين الاختبار التاني؟ في النبات تتحول الطاقة نقط إلى طاقة نقط. تتحول الطاقة إيه؟ تتحول الطاقة الضوئية اللي جاية من الشمس إلى طاقة كيميائية بتتخزن جوه النبات زي ما احنا قلنا. اكتب ما تدل عليه العبارة الآتية: مسار يوضح سريان الطاقة من المصدر إلى الأداة المستخدمة. ده كان اسمه سلسلة صور الطاقة. سلسلة صور الطاقة. طيب علل. يختزن الجسم طاقة بداخله. ليه؟ لأنه يحصل عليها من الغذاء، اللي هي الطاقة الكيميائية يعني، تمام، تمكنه من بذل شغل، يقدر ان هو يتحرك يقوم بأي وظيفة هو محتاجها. طيب ماذا يحدث عند احتراق الفحم؟ تنتج طاقة حرارية تستخدم لتوليد الكهرباء. طيب آخر سؤال: وضح سلسلة الطاقة الحادثة في مجفف الشعر. اتفقنا بنبدأ بالشمس اللي هي بتديني طاقة ضوئية. الطاقة الضوئية دي بتروح للفحم فتتحول من طاقة ضوئية إلى طاقة كيميائية تختزن في الفحم. وبعد كده بنروح لمحطة توليد الكهرباء وبتتحول من طاقة كيميائية إلى طاقة كهربية. وبعد كده بتتحول جوه مجفف الشعر إلى طاقة حرارية وحركية وصوتية. تمام. طيب الاختبار الثالث والأخير: أكمل العبارة التالية: أثناء الجري تتحول الطاقة إيه إلى إيه؟ تتحول الطاقة الكيميائية إلى طاقة حركية. طيب اكتب ما تدل عليه العبارة: الطاقة المختزنة داخل الشجرة هي عبارة عن طاقة كيميائية. علل. تعتبر الشمس مصدر الطاقة الرئيسي على سطح الأرض. ليه بقى؟ لأن معظم صور طاقة على الأرض أصلها الشمس. بدليل كده احنا لما بنيجي نكتب ايه اي سلسلة لصور الطاقة بتلاقينا اول حاجة بنبتدي بيها هي الشمس. عشان كده بنعتبر ان الشمس هي اصل الطاقة على الارض وهي المصدر الرئيسي للطاقة على الارض. طيب ماذا يحدث عند تشغيل السخان الكهربي؟ تتحول الطاقة الكهربية إلى طاقة حرارية. تمام. طيب آخر سؤال: وضح سلسلة الطاقة الحادثة في الغسالة الكهربية. طيب واحدة واحدة. اتفقنا بنبتدي بالشمس بتدينا طاقة ضوئية. الضوء بتاع الشمس ده بيروح يتخزن في الفحم على هيئة طاقة كيميائية. طيب بعد كده المحطات توليد الكهرباء بتاخد الفحم وتحول الطاقة الكيميائية اللي جواه إلى طاقة كهربية. وبعد كده الطاقة الكهربائية دي بتروح للغسالة
وتستخدمها عشان تحول الطاقة الكهربية إلى إيه؟ حركية وصوتية وكمان حرارية. كده يا أولاد نكون حلينا مع بعض محتوى الأسبوع الأول بالكامل. حلينا مع بعض الأداء الصفي، حلينا مع بعض الواجب المنزلي، وحلينا كمان مع بعض التقييم الأسبوعي الأول، الاختبار الأول والاختبار التاني والاختبار التالت. أفكرك إنك لو في حاجة مش فاهمها أو لسه مش واضحة معاك تقدر إن أنت ترجع لفيديوهات الشرح، هتفهم بإذن الله كل حاجة. هتلاقي الفيديوهات موجودة على القناة. لو انت استفدت ما تنساش ان انت تشترك وتدعمنا باللايك علشان يظهر لزمايلك ويظهر لكل اولياء الامور وكل الناس اللي محتاجة ده. تمام. اتمنى ان الحل يكون واضح وصوتي يكون واضح وتكون حليتوا كل الاسئلة بكل وضوح. كان معاكم محمد من نادي العلوم. سلام.